aguanta, que aguanta. من كل مكان الجمهور ينفعني. نعم نصل 150. حرك امورك يا الحاج، حرك امورك يا عزيز يا محمد يا براشد حسين. زعفران هذا عودنا الترقي والقطعه والاشاره. نعم كافرين يا حبايب كافرين. كافرين هي محلى البيت والنار والنار. صلوا على النبي يا حبايب، صلوا على النبي. برع اصحاب الكرام، برع مسفر يا الحبيب. شيل الهم عنك يا الطيب. اني كافرين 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 طيبين كافرين من شركة اليماحي، من شركة اليماحي طيبين، من شركة اليماحي مفروض وتوتو وتوتو وتوتو. واني النار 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 المسحل يا حبايب. النار الحمراء ليه طيبين. هذا وين؟ هذه ما بعرف. خفنا كانت جايكم. تصير من شركة عفوا عداد. كافرين كافرين طيبين كافرين. والنار سالم بن سهيل يا حبايب. هذه الأغاني دارين نبرة. ये फुजीरा गोरबा मार्केट के पीछे। شباب يا طيبين شباب يا الله يا رباه عدم شباب يا سراجي رسير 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 نار المشحل. عاشوا يا حبايب، عاشوا يا طيبين، عاشوا النار يا حبايب. سواء يا طيبين، سواء من تربية، سواء من شركة السرور يا حبايب. وسير من شركة الأسر. الرسمي والفجيرة فجيرة. تكلف يا الحبيب، شيل عنك يا الطيب، يا الله يا رباه. وأنا
يا حبايب ثواب ثواب يا طيبين ثواب من شركة الصيادية يا حبايب ثواب وتوتو يا هلا وتوتو يعطيك صواب وتركه يا حبايب وتركه وأي زير الهواء زير الأسد يا حبايب مشهور يا حبايب مشهور من شركة المطار يا طيبين المطار يا الله يا رب دا په جیره کې سمندر په غاړه د غربي مارکیټ نشاله دا والله د افغان جنگي
تسفر يا الغالي عندك يا الحبيب. قال زيد المخمس مشت واحد وخلوا الصبايب يا اليماحي تجي منا حنشارنا يا ابوي والنور واحد والموت يا ابوي ماشي مثل منا. حبيبي النكاش وحبايب النكاش وتوتو هلا وتوتو. نعم ابراهيم انا ماشي كانك تبى تورط الريان. هذا تو خبرني ابراهيم حمد المدروش وابو احمد والعقيد سعيد بن سعيد ونائب العقيد علي بن سعيد الاسد يوم السبت ان شاء الله. قطار الموت حبايب القطار. ها اني نقاش يسموني اني نقاش يضربوني. يا الله نسمع السجدة نسمع كل حبايب يطوفوا من القطار يطوفوا الى القطار. صاح المنان نسمع قال حل حدودكم عندنا مثل المشط وشرب سمومك مثل شرب السلسبيل. قالوا فعلا دونك بحري ينقرب تخسر بضاعة من كثير من قليل. دهيت خلق كلاتيو حبايب كلاتيو طيبين كلاتيو. النار المسحل حبايب النار. يا الله يا رباه يزيد صحة يزيد ظالم الحبيب أن يعيد حبيبنا من الأسورات. وطال صاحبكم يا حبايب نار يجسنه يا الحبيب قد النار. نار يجسنه يا الله قد النار. يا الله يسعدك ويرزقك حمدان اليزيم وين حمدان اليزيم موجود؟ ما ينطح يا شباب ما ينطح نفسك شوية بعد الأحزان يعني مكتب له ما ينطح عند حمدان اليزيم موجود؟ وين دوره؟ النار يا حبايب النار. النار يا طيبين. النار يا مخلايا النار. الاسبيران اسمه النار. النار يمسحن النار يا طيبين النار. قال فيهم الخواصم يقول فتح النور عن ينتهي. يا الله يا رب.
جلاتو والتنزيل جلاتو النار له حبايب النار النار له طيبين النار وينك يا سعيد التاجر وصلوا يا رافضات صلوا على نبي الحبايب نار النار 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 يوصلك زي كده ترجع لي يا رجل وربي يعذرك انا ما عايز هذه غرفة ماركت نشاطة دي نار المسحب ثلاثة من الحبايب ثلاثة شركة السلام من مشكل العيش يا سالم السيافي ثلاثة وأني النار أنا عشاكم ليكم هنا ونستودعكم الله في مسيرة الخير والعقل ونلتقي وإياكم إن شاء الله في الأسبوع القادم